اذا نرجع سوا رايد نرد بس بشرط واحد، ترد عباس ارد زينب يا خويا، ترد عباس ارد زينب يا خويا، ترد عباس ارد زينب يا خويا، ترد هم تعتذر وارد هم انتظر، اش بقى من العمر يا خويا. ترد هم ورد هم ايش بقى من العمر يا خويا، ترد بارك الله بالنشامه. هلا يا خو، هذا النصغاتي. رحت عنك يا ابو فاضل وجيتك من بعد فرقه، مشيت خيامي محترقه ورجعت وروحي محترقه، رجعت وروحي. رحت عنك يا ابو فاضل وجيتك من بعد فرقه، مشيت خيامي محترقه رجعت وروحي محترقه، رجعت هي وتتلقاني منتظره وعد لحظات للملقه، ما متوقعه يا خويا قدامي قبر القى، قدامي عباس الكبير شلون قبرك يلمك، ساكت ليش وانا هواي خويا اكلمك، عباس الكبير شلون قبرك يلمك، ساكت ليش وانا هواي خويا اكلمك، مشتاقة يا ماي العين اقعد واشمك، مشتاقة يا ماي العين اقعد واشمك، اريدك ترجعي وياي بلا راية مع الراية، اريدك ترجعي شلون ما يصير بلا راية مع الراية، المهم ما نبقى نتعذب يا خويا، المهم ما نبقى نتعذب يا خويا، اريدك ترجع وياي بلا راية مع الراية، صوتك اريدك ترجع وياي بلا راية الراية، المهم ما نبقى نتعذب يا خويا. اجيت من الاسير تعالي من القبور، شبقى من العمر يا خويا، اجيت من الاسور تعالي من القبور، شبقى من العمر يا خويا. يا خو ان شاء الله ما تعبان النشمي، اذا نرجع سوا رايد نرد بس صوتك صوتك، اذا نرجع سوا رايد نرد بس بشرط واحد، نرد عباس زين اعلى اعلى اعلى، ترد عباس ترد هم تعتذر، ترد هم تعتذر. وردها منتظر، شبقى من العمر يا خويا تردها. خادم الزهراء لخادم الحسين الموفق المخلص حمزة السماوي. يا خويا شقد حكي عندي بكثر ما جسمك انقطع، يا خويا شقد حكي عندي بكثر ما جسمك تقطع، يا عايش بيا متأكدة شحكي بالقلب تسمع، شحكي يا خويا شقد حكي عندي بكثر ما جسمك يتقطع، يا عايش بيا متأكدة شحكي بالقلوب تسمع، شحكي قلت لو انت حاضرني وشفتني من الهزل اوقع، قلت لو انت حاضرني وشفتني من الهزل اوقع، بلا شك صعبة تلزمني وظل الوحدة تلوع، وظل الوحدة ما اطلع كنت للباب تدري سبوني، والله ظلمة ما اطلع كنت للباب تدري سبوني، من منزل علي الديوان خويا خذوني، وحدي بنص جموع الجيش ولوني، وحدي بنص جموع الجيش ولوني، اجيتك وانا متغيرة شكثر بالممشى متعثرة، اجيتك وانا متغيرة شكثر بالممشى متعثرة، صعب بس فقدك الاصعب يا خويا، صعب بس فقدك الاصعب يا خويا، اثر بيدي جمر يرجعك يا صبور، اثر بيدي جمر يرجعك يا صبور، شبقى من العمر يا خويا، يا خويا يلا اذا نرجع سوا. تردها وردها، ايش بقى من العمر يا خويا، ترد بارك الله بالنشامه. هلا يا خو هذا النصغاتي، أأذيك بحكي جروحي ولكن للحكي لابد، يا أبا الفضل العباس أأذيك بحكي جروحي ولكن للحكي لابد، رديت بسبي وغربة واحكي وما علي ترد، واحكي اعلى اعلى اي واحكي وما علي. انصب خيمة يم قبرك واقعد لحد ما تقعد، واقعد لحد ما انصب خيمة يم قبرك واقعد لحد ما تقعد، واقعد لحد النفس. انت يا ابو فاضل اموت لو تظل مبعد، اموت اي فقدك خويا نص الليل روحي قمرها، يمك ريت خويا يصير زينب بقبرها، ناري لا تظن فد يوم يبرد جمرها، ناري لا تظن فد يوم يبرد جمرها. يا من توقف إلي شلونك وقف لك سهم بعيونك، يا من توقف إلي شلونك وقف لك سهم بعيونك، أحس قبرك قهر شيب يا خويا، أحس قبرك قهر شيب يا خويا، بعد يمتى تمر يا قلبي المنكسور، شبقى من العمر يا خويا يا خويا. إذا نرجع إذا نرجع باب تعبت، أفا والله أفا. وين الصوت؟ وين جوابك؟ زينب يا اخو اللي يمي، اللي يمي اعلى. ترد تردها ايش بقى من العمر يا اخو، تردها خويا بدموعي ترجع جفوفك لزندك، أحلفك خويا بدموعي ترجع جفوفك لزندك، وتمسح دمعتي عيونك ودم الجامد بخدك، دم الجامد. واسمعك يا هلا تقلش حالاتي الهلا من عندك، واسمعك يا هلا تقلش حالاتي الهلا من اعذرينا انا عاذرتك، راحة ما شفت بعدك، راحة ما شفت. كل جروحي خويا الطيب لو بس اشوفك وياي، كل جروحي خويا الطيب لو بس اشوفك، ايه ما ينطيني قلبي اليوم امشي واعوفك، ما ينطيني قلبي اليوم امشي واعوفك، ايه راح احرم واصلي عليك وبدمعي اطوفك، راح احرم واصلي عليك وبدمعي اطوفك، يا العايش تظل بيه عدله ما يتمس بيه، يا العايش تظل بيه عدله ما يتمس بيه، الحق ريح هجرك هب يا خويا، الحق ريح هجرك هب يا خويا، ردت اشتم عطور ينسيني اليسور، شبقى من العمر يا خويا. ردت اشتم عطر ينسيني اليسور، شبقى من العمر يا اخويا. اذا نرجع، اذا نرجع سوا هاي نتأسر شهر واحد، اذا نرجع سوا هاي نتأسر شهر واحد، نرد عباس ارد زينب يا اخويا، نرد عباس ارد زينب يا اخويا، نرد ايش بقى من العمر يا اخو. ارد لارض المدينه بآه وكلها تطلع يتسائل، ارد لارض المدينه بآه وكلها تطلع تسائل، زينب هاي ما معقول شو تمشي بلا كافل. صايرة دايرة، ايش سوى الدهر بزينب؟ اريد لارض المدينة بآه وكلها تطلع تسائل، زينب هاي، زينب هاي، آخ زينب هاي مو معقول شو تمشي بلا كافي. وتجي أم البنين تنوح ودموع العزن واصل، تجي أم البنين تنوح ودموع العزن، هي تصيح وين حسين وانا وين ابو فاضل، هي تصيح وين حسين وانا وين ابو. ارد لارض المدينه بآه وكلها تطلع تسائل، زينب هاي ما معقول شو تمشي بلا كافل، شو تمشي بلا. وتجي ام البنين تنوح ودموع العزن واصل، هي تصيح وين حسين وانا وين ابو فاضل، وانا هي تصيح وين حسين وانا وين ابو فاضل. اي خويا شرد اقول هناك دمعي يجاوب، لما عافني العباس جتني المصايب، خويا شرد اقول هناك دمعي يجاوب، لما عافني العباس جتني المصايب، ابقى هناك ليل نهار وحدي اعاتب، ابقى هناك ليل نهار وحدي اعاتب، وحق دمعي على الناقه وعد بالموت نتلاقه، وحق دمعي على الناقه وعد بالموت، بعد بعد بعد، وحق دمعي على وعد بالموت نتلاقه، سمعتك ميت وتنحب يا خويا، سمعتك ميت وتنحب يا خويا، لقائك بالقبر وحاكيك اش كثر، شبقى من العمر يا خويا، لقائك بالقبر وحاكيك اش كثر، شبقى من العمر يا خويا، ما قصرت يا خويا. اخير جوابك يا روحي اذا انا.